الرحمن الرحيم. متتبعي قناة خلاص عبد القادر، مرحبا بكم مرحبا بكم. حلقة جديدة في هذا النهار. انا راه مروح، ماشي كورونا، مروح وني فيها هو تنفخ بالرواح. والله الا مروح وانا خدام تناخذ واحد الدواء وني في تنفخ، هو كان منفوخ وزاد تنفخ لاله زينة وزادها نوار الحمام، اش كيما تيقولوا الناس. والله يشفينا البرد، غفلني هذا البرد ديال الايام الاولى. اللي بغيت نقول، الحلقة اللي فاتت راكم شفتوها ديال دوك جوج ديال التوام اللي واحد فيهم تبنيه واحد الحاج، راك شفتو، وقتل الحاج. كل واحد من ذاك المتبني اللي عايش مع الحاج عيط على خوه من البلاد وقتلوا، لانهم كانوا توام وتيتشابهوا. راكم شفتوا الحلقه، كانوا خوت وتيتشابهوا ولعبوا على ذاك التشابه اللي بيناتهم، وواحد فيهم دفع الاخر باش يقتل الحاج. والحاج كان مريض لانه كان تياخذ الدواء، والحاج مرض وتياخذ الدواء لانه وقع ليه تسمم، واحد التسمم حلو فيه الاطباء، واخا تياخذ الدواء وعنده تسمم. ولكن ما قلت شيء كيفاش وقع ليه التسمم. وانا بعض المرات وليت تنخلي بعض المرات شي ماشي هفوات، تنخلي بعض الحويجات ما تنقولهمش وتنتسنى les commentaires واش غيعرفوهم الناس ولا ما يعرفوهم شيء. وفي les commentaires وليت تلقى شي وحدين من les fans ديالي، من الجمهور ديالي، من الاحباء ديالي اللي تيبغيوني وتيتابعوني، ما وليت تنعرفهم. وليت تعرف شي ناس ولاو تيعرفوا حتى بوليسيت، ولاو بوليس تيتبعوا القضيه، وحتى هما بحال تيبحثوا معايا في هذه القضية هذه. وتلقاهم بعض المرات تنسى شي كلمة او تنسى عنوة بحال هادو، تيقول لي السي خراز نسيتي هادي، خص الاخر يدير هادي، ولا خصو يمشي يدير هادي، وما كانش على البوليس يدير هادي، وما كانش هادي يدير هادي. تعجبوني هاد les commentaires هادو. هنا تنقول انا ما كرهتش كاع les fans ديالي يوليو يعرفوا تابوليسيت ويوليو بوليس، لان الحلقات ديالي راهم تينفعوا الناس. وكما تيقول، قال لك واحد، قال لي السي خراز رديتنا كنا بوليس ولا نعرفوا في هادشي ديال البوليس. كما قلت لكم، ديك الحلقة خليت فيها واحد النقطة ما قلتهاش، قلت ذاك الراجل كان تيتعرض للتسمم حتى مرض، وخليت ديك النقطة ديال كيفاش حتى كان عنده التسمم، وان ولده هو اللي كان تيعطيه مواد سامه. ها ماشي ولده، ذاك ولده بالتبني، تيعطيه مواد سامة باش مرضو. وانا قلت مرض بالتسمم، وقع لي تسمم وبقى تياخذ الدواء وتيزيدو التسمم وتياخذ الدواء، ونقصت هذيك الفقره. ان انا بعد اخوان تيتكاتبوا معايا وتهضروا وتنديروا التليفون، تنقولوا ورد بالك هذه الحلقه، ورد بالك هذه الحلقه، ورد بالك هذه الحلقه. ولكن الناس كتبوا لي بزاف المتتبعين، قال لك السي خراز لا يستبعد ان ذاك الدري هو اللي سببه في التسمم. بزاف ناس كتبوا لي راه ذاك الولد هو اللي سبب في التسمم، كتعطي مواد سامه. ما عندي ما نسالكم، وهذوك الاخوان اللي قالوا هذا الشيء ما عندي ما نسالهم، ما عندي ما نسالهم، وما عندي ما نسال لاله هدى مدينة الدار البيضاء، هي الاولى اللي كتبت لي هذا الشيء، قالت لي السي خراز اش كاين اش كاين. تنحييك لاله، ما عندي ما نسالك، وليتي بوليسيه، الله يعطيك الصحه. تنسلم على وليداتك كما طلبتيني، دابا نذكر سمياتهم ان شاء الله. هذه من جهه. تنسمع الناس اللي تيتبعوني، ما تنخلي واحد الهفوه تيقولها لي في commentaire. شحال من واحد تيقول لي انا راه ما كنتي تتعاود القصة من وصلتي النص عرفت انا المجرم شكون. c'est joli، شي تيعجبني ان نسمعه وحق الله العظيم. شكرا. واخا، هذه من جهة اخرى. هاد الايام كنت دايز في الليل، ايوا البارح دايز في الليل جاي لداري. انا ساكن في واحد الحومه فيها الضوء، فيها بعض شويه، حتى شوية الظلام كاين. الزناقي عندنا ماشي كاين الضوء كاين، تعرف البلاصة اللي فيها العمارات، شكون شي بلاصة فيها. شفت واحد السيد، انا دزت ما شفتوش، ولكن هو كحب، بقى تيكحب وانا نشوفه. واحد مسكين راجل ناعس في الليل، نعس في الارض ومغطي، مغطي بواحد الكاشه قديمة ونعس في الارض. انا جيت شفتو، بان لي وجهه راجل شيباني. مشيت واحد مول الحانوت وشت انا حداه شي كارو تما طافية، عرفتو تيكمي. مشيت عند واحد مول الحانوت، شريت ليه واحد كاسكروت وكذا وكذا وهذا وشي مناضه وشي هذا وشي paquet الكارو، وجيت فيقته. وقعدت يشوف فيا، عرفتو من خلال الملامح ديالو، الحلاوة اللي عليها، عرفتو مسكين حمق. تقعد، قلت لها كل هذا. انا ظنيت بان ذاك السيد مغطي راه مفرش، لقيتو مسكين ما مفرش والو، مفرش على الدص، ناعس على الدص. ديك البرودة والشتا كاينه هو ناعس على الدص. قمت بواحد العمل اخر ما كاينش نذكروه. من اجله. ولكن نقول لكم واحد القضية، هاد الايام راه كاين البرد، هاد البداية ديال الشتاء ديما تيكون البرد، ودابا لاحظتوا راه كاين البرد بزاف. المدن المغربية عندنا البرد، كاين البرد تلاحظوا حتى في حنا في ديورنا، حنا مغطيين وتنحسوا بالبرد. بعض المرات تضربني الفقه في الليل باش تنجبد عليا الغطاء، تنزيد نجبدو عليا لان كاين البرد. والله يحسن العوان الناس اللي تينعسوا برا، والله يحسن العوان الناس اللي ما عندهم شيء والفقراء. الله يطول عمركم ولهنا يجعل وليداتكم يعيشوا في البرد ولا يعرفوا الجوع. ردوا بالكم لهاد المساكين اللي تينعسوا في الزنقة، وراه مسكين الاغلبية حماق. وباش تينعسوا راه تيتمشاو النهار كامل، هما غادي يتمشاو، العيا تينعسهم في الارض في الدص. شي كاشه قديمة، شي فيستا قديمة، شي حاجة شدوها في يديكم ادوها ليه. واخا حمق مسكين قول هاجي لبس لبس راه غيلبسها. شي كويشه مسكين يلويها عليه. انا تنقول احسنوا لهاد الناس، انا ما تنقول شيء دوك المتسولين اللي اهتانوا التسول، اللي واقفين في les ronds-points، دوك اللي تيجلسوا في الرومبوانات تيتلقاو الطوموبيلات. انا ماشي مع هادوك، كل نهار تلقاه في rond-point، كل نهار تلقاه في rond-point. انا ماشي مع دوك اللي تيديروا شي عاهة باش ديما هكا بالعاني وجالس قدام البنكه العام كامل. انا ماشي مع هادوك. ولا ديك تنعس ولادها صغار، تنعسوا ماشي ولادها كارياهم، نعسات الدري الصغار، هي جالسة في واحد القنت ما تتحركش العام كامل. انا ماشي مع هادوك. هادوك انا عارفهم الخدمة ديالهم، ديك التحرميات ديالهم عندهم حتى 300 400 درهم يوميا. تنشوف تيصرفوا الفلوس عند la pharmacie وعند مولي الحوانت، تيقول لك جمع لي هادي. ماشي هادوك الممتهنين اللي تشوفهم كل مرة في واحد القنت ما تيساليش العام كله هو قدام ديك القنت جالس فيه العام كله هو تيمد يدو. ماشي هادوك. تنهضر على مساكن واحد الناس راه ما تيسعاو حد، وراه محمق مساكن غاديين في الزنقة هايمين، تياكلوا من البركاسات، ياكلوا من هادي ياكلوا من هادي. راه اللي ديتي اللي عطيتيها لي ياخذها، ما تيقول الله يرحمه هادي ولا شاف تمد ليه واحد الخبز فيه شي حاجة ولا كذا في الزنقة تمدوا ليه غادي يشدو ويزيد مسكين مع الطريق، حالته حاله. وراه مساكن تيعياو تيطيحوا تيعصوا في الارض. دابا الشتاء والبرد وراه تيوقعوا تيموتوا، راه تيموتوا. انا كنا في خدامين ما تيكون هاد البرد الاول كل ساعة تيقول راه واحد جوج تلقينا في واحد الدرب واحد الراجل ميت، لما تمشي l'autopsie يقول مات بالبرد، مات بالبرد. شوفوا من حالتهم، الله يشوف من حالكم، وهزوا عينيكم شوية وحسوا بهم. ندخلوا في الحلقة ديالنا ديال اليوم. هاد الحلقة واحد الحادث كنت عشتو انايا هاد الايام، شفتو وفكرني في واحد الجريمة كنت عارفها انا قبل. الحادث اللي وقع هاد الايام شفتو عشتو، شفت اش وقع فيه، حضرت ليه، وفكرني في واحد القصة كنت عارفها انا، واحد الجريمة كنت عارفها قبل، فكرني وقلت هذيك الجريمة غنديرها، ولكن ندير الحادث اللي فكرني فيها. انا كنت دايز قدام واحد ال restaurant، وديك ال restaurant فيها واحد الحانه، فيها واحد البار. سمعت الدابزه والغوات والناس واقفين وهذا، انا وقفت سلموا عليه شي وحدين، السي خراز السي خراز، واحد تيضحك معايا قال لي ودينا حلقة على هادو. قلت له اودي اش غدير حلقة على هادو، مالو شنو؟ انا يصحابني شي سكيري في البار دابز مع شي سكيري ولا شي واحد ضرب ولا كذا ولا كذا. ولكن شفت انا واحد المراة مخرجينها شعرها كله منتوف ومخرجين واحد البنت، المراة لابسه جلابه، مراة شوية كبيرة في العمر عندها واحد 40 عام وشعرها منتوف، ومخرجينها البوليسات غوات ومخرجينها وشوية متبعين واحد البنت، وواحد البوليسي تيقول لهم ما تركبهمش تما غيدابزوا، راه هنا راه هنا. حيت كاين واحد السيارة اخرى ديال الشرطة ديال شي ضابط جا تابعهم من اللور، قال لي جيبوها لهنا جيبوها لهنا، ما تلاقيهمش ما تلاقيهمش غيدابزوا. انا قلت جوج عيالات دابزوا في ديك البار لانهم خرجوا من البار، ومخرجين واحد السيد داير ليه ال menottes في يدو ومخرجينه. البوليس تيعرفوني وتعرف الاخوان ديال البوليس ديالنا وداك الشيء. واحد البوليس يسلم عليا لباس، قلت له شنو وقع شنو وقع؟ قال لي شوف شوف خراز اجي la permanence، الله يرضي عليك اجي la permanence، غادي نشوفوك ني تعرف شنو وقع. قلت له ودي انا غير تفكرني في ديك الايام ديال la permanence، ديك الغوات la permanence، ديك التماره ديال la permanence اللي كانت عندنا، ان البوليس كلهم تيخافوا من la permanence، حتى انا كنت نخاف من la permanence. استمرار ديمومه هي la permanence، ديمومه راك عارفو، حيت la permanence راه واعرة، la permanence ما تيحملوهاش البوليس. النهار اللي فيك la permanence نهار كحل، تتبدا من 7 العشية وانت خدام حتى 7 الصباح، من 7 العشية وانت تستقبل، هذا ضربوا بموس، هذا ضربوا العين، وهذا مدابزه مع هذا. راه الناس يصحبوا المدينة تنعس، راه تنعس المدينة وما تنعس la permanence. تنعس المدينة وما تنعسش la permanence. راه خصني شي نهار نشوف مع المسؤولين يعطيني واحد الترخيص ونصور لكم la permanence شي ليلة السبت ولا هذا، ونجلس في la permanence تما تنصور لكم la permanence. La permanence راه فيها واحد المجموعة ديال البوليس جالسين، واحد اربعة ولا خمسة ولا ستة كاع ديال البوليس، وعندهم واحد الطوموبيل قدام باب، وراه من تيدخلوا 7 د العشية من تيدخلوا. اما تيكون ال week-end راه تيبداو من الصباح، راه من تيدخلوا ما تيستقبلوا. السلام عليكم، السلام اخويا، واحد السيد كرفس عليا، السلام عليكم، السلام اسيدي، واحد السيد ها هو، السلام عليكم، السلام، هما غاديين والسبيطار تيعيط، الو اجي واحد خينا جا السبيطار انا مضروب هكذا كذا. راه هي خايبه. وقلت لهم دابا تفكرني ديك la permanence، تفكرني ديك تما كنا. قال لي ربينا ما اجي، وداك الدري عزيز عليا. ومشيت la permanence ولقيت ديك المراة كاينه، حيت قريبه قريبه la permanence قريبه لديك الحانه فين وقع الواقع. مشيت للديمومه ودخلت عند الاخوان، سلمت عليهم، شحال مده ما شفتهم، اخوان ديالي تنعزهم وصحابي. وديك المراة تتغوت تما وداك خينا ساكت وهذا، وتي واحد الضابط تيهضر معاهم، سميتك انت سميتك سكتينا كذا، وتتقول لها ياك ياك عبد الحرام ياك هذه في عينك، اخرى تقول لها بزاف عليك بزاف عليك كذا كذا، خاطبني خاطبني وديري وديري وديري. قلت لك الضابط مال هادو؟ قال لي اجي نعاود لك. هو يخرجني برا، قال لي شي حاجة شعري وقف. قال لي ديك المراة ام ديك البنت، هذيك المراة هذيك بنتها بقات تابعاها من اللور حتى دخلت مع داك السيد للبار وجلست هي وياه في البار، وهي تدخل عليها امها، قالت لها اش جالسة تديري معاه؟ قالت لها ماشي شغلك، غيتزوج بيا. قالت لها كيفاش غيتزوج بك وما يتشدوا من الشعر؟ المراة اش تتقول؟ المراة تتقول اسيدي هذا السيد هذا تعرفت معاه وناوي نتزوج معاه، وتيجي عندي للدار وتيصرف عليا ومعاوني على ولادي وتيدير تيدير، حنا بغينا ان شاء الله غنكملوا. عنده واحد مرته راه مطلقها، تيتسنى داكشي ديال المحكمة باش يفضي باش ياخذني. هذه المراة بنتها اش تتقول؟ لا سيدي، هذا راجع عندي خطبني للدار، انا بغى يخطبني، وهذا امي ناضت تعرفت معاه ولات خليله ديالو وتصاحبت معاه وفعلات وتركات وتركات. الام تتقول هذا تعرفت معاه في الشارع، ما مجوجاش شيء، ودارت معاه علاقة ولا خليل ديالها كما نقول لكم عزكم الله، ولا صاحبها، ولا تيجي عندها للدار، تيدخل ويخرج تيدخل ويخرج تيدخل ويخرج. البنت تقول لا، هذا انا جاي يخطبني وجا هضر مع امي، مع بقى تيمشي يمشي يمشي، مشات هي طافت معاه وتصاحبت معاه، وانا نقدم الخبار. وانا جيت هنا للبر تنعاود لك كيفاش تتعرفتي معاه وبقيت تمشي مع امي وتدير مع امي. شوف شوف فين وصلنا، شوف فين وصلنا، فين وصلوا بعض الناس. الحمد لله ماشي وصلنا، استغفر الله العظيم، لا انا ولا انتم. شوف فين وصلوا شي وحدين. واحد البوليسي تيهضر معايا تما، قال لي يا سي خراز، هادي راه ديما كانت خارجه هي وبنتها، ديما معقرين بجوج دايرين الكرات وهذا، وتيخرجوا هي وبنتها، وهذيك راه كنا تلقاوها بعض المرات تقول لنا راه هذه صاحبتي، بنتها تقول صاحبتي، يعني ديما تيخرجوا هي وياها. هذاك خينا ساكت، تيقول لهم انا غا دخلت مع البنت. تيقول واش انت خاطب هادي ولا انت مع هادي؟ وانا دخلت مع البنت نجلسوا نشربوا كاس تما، وناضت هي هجمت عليهم، دخلت عليها. تقول لي اخرى انا هجمت عليك حرام، انا شكون اللي عرفك بيا النهار الاول؟ عرفتيها هي ولا انا؟ دوي، عرفتي دابا ولتي غادي معاها، ما تدخلش عندي لداري وخا يوقع اللي يوقع، سير ديها اربح بها عندك، ما تطفروا معاها. واحد الشوهه واحد الشوهه واحد الشوهه. ذاك البوليسي قال لي انا اعتقلوا كل شيء، تقدموا للعداله، اعتقلوا قدموا للعداله. علاش قلت انا واحد النهار تنقول يا ودي ما بين البنت وامها يكون واحد الحدود، الامومة تبقى الامومة. راه الام ما عندهاش حق تعيط للبنت اجي يا صاحبتي لهنا، مالك يا صاحبتي تدير معايا هذا الشيء؟ مالك يا بنتي؟ ماشي صاحبتي. والام تبقى ام مع بنتها، لا في الشارع ام، لا معروضين ام، عند شي ناس ام. الام ما تقاسمش مع بنتها داك المكياج ديالها وداك الشيء، دير هكا وتقول لها كي انت، ولا تبقى واحد الحياة خصو يكون ما بين الام والبنت. خاص ما بين الام والبنت يبقى واحد الحياة وتبقى الامومة وتبقى كلمة الام هي العاليه، ولكن ما تعاملهاش كصاحبتها وتبقى تعاود لها اسرار خايبه. راه كاين بعض النساء بنتها تتبقى دير شي فعيل في الشارع مع شي حد وتجي تعاود من امها، وكاين اللي اتفقت هي وامها وتتبقى امها تعاود لها اخرى تعاود لها. كاين البنت اللي دارت خليل والام دارت خليل، وتيبقى يعاودوا في هادشي لبعضياتهم. وصلوا لهذا المستوى هذا اللي كتبع علينا، وهادشي في العالم كامل كاين اللي كتبوا علينا هادشي هذا، ما بغاة الله لا العبد. هانتي شفتوا ام تيدابزوا على جوج. وهنا غندخل هاد القصة، فكرتني في القصة اللي غنعاود لكم قبل. واحد النهار واحد السيارة تلقات على جنب البحر، quatre-quatre على جنب البحر واقفة. هاد واقفة بقات محطوطة. جا واحد السيد، تيقولوا الصياده شفنا واحد السيد هبط منها، نزل وسدها وزاد على جنب البحر فين تيصيدوا الصياده في الحجر. كاين تما البحر كاين الحجر، ولكن كاين الحجر يوقفوا فيها الطوموبيلات. هو داك السيد قرب حتى الحجر وحبس ومشى. طاح الليل ما جا ليه حد. كاين الصيادات تيبقاو في الليل تيصيدوا. الصباح ما جا ليه حد ديك الطوموبيل. ناضوا الناس تما، قال لي هادي انا كان سارقه وحطها هنا ولا ما حطها هنا ولا كذا. اخويا علموا البوليس ولا هذا، علموا البوليس. البوليس جاو لعين المكان، تيلقاو السيارة مهملة، اي السيارة محطوطة في الخلا. السيارة فيها هز القصب ديال الصيد، هز شي حوايج تما، فيها شي امتعه. شكون اللي حطها هنايا؟ ما جا حد. كروشاو الطوموبيل في السيارة ديال الجر وداوها الشرطة القضائية ودخلوا تما. الشرطة القضائية سولوا مولا، شافوا الرقم ديالها، الرقم ديال السيارة عطاتهم شكون مولاها. البوليس جابوا الطوموبيل، شافوا البلاكه ديال الطوموبيل، اتصلوا ب centre d'immatriculation، مكتب ديال الترقيم، عطاوهم الهوية والعنوان ديال صاحب السيارة. مشاو داك العنوان، خرجت عندهم واحد المراة، قال السلام السلام. قال لها شكون فلان؟ قالت يا سيدي مول الدار، مول الفيلا. فين مشى؟ شكون هاد مول الفيلا؟ قالت لي نصراني يا سيدي. نصراني؟ اه. وانت اش تدير هنا؟ قالت لي انا عايشه معاها سيدي. قال لها تمشي معنا ال commissariat. مشى مع ال commissariat. قال فوقاش غبر؟ قالت لي يا سيدي ولا البارح مشى للصيد. قال لي انا غادي للصيد، جمع حوايج الصيد، درت ليه الماكلة ودرت ليه داكشي اللي خصو ومشى للصيد. قال لي ما كاين مشكل، يلا معنا. داوها، درتي ليه الماكلة ودرتي ليه كل شيء. ايه الطوموبيل لقينا فيها الحوايج ديال الصيد ولكن ما لقيناش الماكلة، فاش درتيها لك؟ قالت لي انا عندي واحد التيرمو تندير فيه الماكلة والشراب ديالو وكذا وكذا. قال لك الماكلة ما لقيناهاش. هاد الطوموبيل تيقولوا الناس بانه شي واحد جا حطها وزاد، ولكن انت قلتي لنا نصراني، والناس عندنا واحد السيد اللي شاف السيد مشى قال لك واحد الدري مغربي داز من حداهم وزاد. ثاني واش داك الدري شافوه يدو خاويين هابط من الطوموبيل، انت قلتي دا الماكلة بوحدها، الماكلة ما كانش في الطوموبيل. معليش الماكلة ما كانش في الطوموبيل معليش، ولكن السيد عطينا شكون هو حياته، شكون هو. قالت لهم سيدي هاد السيد فرنساوي، انا سيدي من بكري انا مطلقه وعندي جوج وليدات، طلقت بهم صغار تقريبا عندهم، نقول لك طلقت بهم البنت عندها الولد عنده 10 سنين والبنت عندها شي 9 سنين، طلقت بهم وجيت تنخدم، بغيت نخدم في الديور. واحد السيدة نعت لي هذا السيد قال لك خصو مراة تخدم عنده. هذاك السيد من نهار جيت شدني قال لي ما تمشيش، بقاي معايا تخدمي معايا ديما. انا يصحابني غادي نجي غير واحد النهار نخدم ونمشي، قال لي تخدمي معايا ديما. بقيت خدامه مع سيدي ديما، بقيت خدامه خدامه خدامه. شحال دابا وانت خدامه؟ ايوا سيدي دابا راه جاية شي وشحال هادي سيدي، راه قربنا ل 10 سنين دابا. هي سيدي وجابني وجمعني مع وليداتي، انا كنت كاريه، وقال لي جلسي معايا، وهو اللي قرا لي وليداتي، قرا لي البنية راها في فرنسا، بنتي راها تما تتقرا كما قريتها، والدري ما كتبش الله هو عايش معايا، تيقول لي خليه حتى ندير ونديكم لفرنسا، وتيخربق هنا وهنا، وانا تندور معاه هو تيدور معاه وتيعاونو هو، الا كان شي حاجة تيسخرو هنا تيسخرو هنا تيسخرو هنا. رجل السيد رجل اعمال، راه تيخدموا معاه وهذا وهذا. وانتيا مجوجه به على هاد 10 سنين. قالت لي الصراحة انا معاه ودار معايا بانه غيدير بيا الكاغيط، ولكن قال لي ما غنديرو الكاغيط تا نديك لفرنسا تما ساهل. بغا يدير دابا دا البنية وقال لي غادي نتزوج بك ان شاء الله، نخرجك لفرنسا وغنتزوج بك، تدري ولدك باش ما يضيعش، غنخرجو وانا عايشه معاه، راني حسبوني بحال مراتو، انا بحال مراتو، راه خصنا غير العقد، العقد حنا باقيين فيه. قال نمشيو معاك للدار. مشاو مع الدار، تيلقاو بيتها بحوايجها، بالغطا ديالها، بصبابطها، تيلقاو البيت ديالو بحوايجو بداكشي اللي فيه وداكشي، mais جامع عموما في البيت ديالنا الجامع بجوج، تيلقاو حوايجو كاينين، لقاو حوايج ديال الولد، البيت ديال الولد. تتقول لهم هذا بيت ديال بنتي، ولكن بنتي دابا راها في فرنسا، ما جاتش. لا ما جاتش يا سيدي. واش هاد السيد عنده شي وحدين مضادين معاه، ولا شي وحدين سرقوه ولا خطفوه ولا شي حاجة؟ قلت يا سيدي انا ما عارفه حتى شي حاجة، عايشين اللهم لك الحمد، راه تنصاوبوا رقاتنا ورانا موجده كاع الوراق بانني ما مجوجه شيء وهذا وهذا باش نديروا العقد. لا واخا، داروا هادشي في المحاضر، تصنتوا ليها، جابوا ولدها تصنتوا ليه، تصنتوا ليه الولد، صافي الصلاة والنبي. ديك الساعة فاش كانوا هما تيبحثوا مع المراة والولد، كانوا الناس ديال التشخيص القضائي تيبحثوا في السيارة، تيقلبوا في السيارة، تيقلبوا من هنا لهنا، تيشوفوا واش كاين شي بصمة، كاين شي حاجة، كاين شي حاجة، كاين شي حاجة. في ال tableau de bord، في ال tableau de bord، في ال tableau de bord تيلقاو واحد جوج صباع. ال tableau de bord لقاو دوك جوج صباع، لما قلبوا وبحثوا خداو لها هي صباع، les empreintes ديالها، البصمات ديالها، لقاو جوج بصمات، ولقاو البصمات خداو ديال الدري، تيلقاو البصمات ديال الدري. الدري قال له ليه فوقاش شتي الطوموبيل؟ قال لهم الطوموبيل انا ديما تنسوقها، انا ديك الطوموبيل تيسخرني بها وهذا وهذا، لقيتو فيها شي بصمة وهذا تنسوقها انايا. ديك النهار بعدا انا اللي جبتها ليه، خرجتها من الكراج وداكشي باش عاونتو وداكشي. الهضرة مقبولة. ربما هذا الولد خرج ليه الطوموبيل من الكراج وبقى دوك البصمات ديالو، ولكن ال coussin اللي اللور لقاو فيه الدم، واحد les traces ديال الدم وممسوحين بالماء والصابون، ولكن البوليس عندهم باش عرفوا بانه دم. لما لقاو الدم قلبوا مزيان في اللور ديال السيارة، في ال coffre ديال السيارة، قلبوا لتحت تلقاو كاين بزاف ديال الدم ممسوح، كاين هنا وهنا، ولكن باقي هنا باقي هنا باقي هنا باقي هنا. خداو واحد العينات ديال الدم، خداو دوك البصمات وخلاوهم عندهم، وخلاو القضية للبحث. تيبحثوا مع المراة، عزلوا المراة بوحدها وبحثوا معاها. لما لقاو الدم ولا تهضر اخرى وكلام اخر، غتعطينا البرنامج ديالو ديال داك النهار. ديك النهار فاش خرج بالسيارة بشوية عليك، وحده بوحده، نعس في الدار، نعس في الدار اسيدي، اين بيت ناس، ناس معايا سيدي في بيتي، فين تنعسو؟ معاش خرج الصيد، اخر الصباح اسيدي، خرج الصباح معاش تقريبا، ايوا خرج الصباح ديك 9 الصباح، فطر، ايه فطر اسيدي. شنو فطر؟ فطر اسيدي هاشكلا هاشكلا هاشكلا. اش كان لابس؟ ايوا كان لابس كذا وكذا وكذا وكذا، الحوايج ديال الصيد، الحوايج ديال الصيد كان لابس، الحوايج ديال الصيد لابس. شنو هما الحوايج ديال الصيد اللي كان لابس؟ اسيدي تيلبس واحد ال bottes ديال هذا، وتيلبس واحد الجاكيطه ديال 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 الجلد، ديما صفراء، تيديها مع الصيد، عنده قبيه داها وتيدي داكشي ديالو، ودار القصب ديالو ودا داكشي اللي خصو ومشى. مشى ولدك فين كان؟ في الدار اسيدي. ولدك هو اللي خرج ليه الطوموبيل من الكراج، هو اللي خرج عليها سيدي. مزيان. أن الدري، الدري جا جلسوه، اقول ولدي ديك النهار كنتي في الدار؟ معاش خرج فرنسي، معاش خرج؟ قال له مع 7 الصباح خرج ليه الطوموبيل، مع 7 الصباح، 7 الصباح، 7 الصباح. فطرتي معاه انت؟ لا فطر بوحدو، انا فيقني قال لي خرجت الطوموبيل. خرجتي الطوموبيل؟ ما عاونتيش في داك الكصاب وداك الشيء ولا عاونتيه؟ لا لا خرجت عليه هو اللي هز داك الشيء. اش كان لابس؟ حوايجو. شنو حوايجو؟ Blue jean ديالو، كان دا blue jean، تلبس واحد الجاكيطه ديالو. كي داير الجاكيطه ديال الثوب تيلبسها وقميجه. الحوايج كاع اللي عطات المراة باش خرج الفرنسي ما عطاهمش الدري. الوقت ديال المراة ماشي هو ديال الدري. المراة تقول ميقات 9، الاخر تقول فيقني مع 7 الصباح، الاخر تقول خرج بحوايج الصيد، الاخر حوايج عاديين. كاين خلاف بعضياتهم، خلاف. زادوا عمقوا معاهم في البحث على الدري، فين كنتي ذاك النهار وفين كنتي نتيا وشنو درتو ومن وسط الغدا فين مشيتو وفين جيتو فين تغديتو، واش جا مع الغدا واش ما جاش مع الغدا. لقاو الدري تيغرخ والمراة تيشرق والمراة تتغرب. جمعوا واحد بزاف ديال المعطيات في البحث وداروا مواجهة بعضيات هو وامه. مواجهة، اش قلتي يا المراة؟ اش قلتي انت؟ اش قلتي؟ قول انت اش قلت؟ قول لي قول لي. داروا مواجهة، الدري نهار في المواجهة، المراة نهارت. قال لهم انا ما كان لا تزيدوا عليا، انا بغات تسولوا فيا وهذه خدامه هذه واش بغات تغرقني، وراه هي سبب هذه المصيبة، هي هذه. شنو هي المصيبة؟ قال لهم راه قتلناه. اتفقوا على القتل ولكن ما اتفقوش كيفاش اذا جاوا البوليس اش غنقولوا لهم. بعض المرات احنا كبوليس، كنت في البوليس، كنت تتصيفط استدعاء لشي واحد على شي قضية ديالو، تتصيفط استدعاء، تتصيفط لي مثلا مع اليوم مع 4، تتقول لي غدا ان شاء الله غتجي عندنا ال commissariat او تجي عندنا la PJ. هذاك السيد تعرفك على صيفطي الاستدعاء، عارف، قليل اللي ما عارفش، تعرفوا على صيفطي الاستدعاء اجي عندنا، وتيبدا يخمم اللي الكل. ولا قالوا لي هذه نقول لهم هذه، اذا قالوا لي فين كنت نقول لهم فين كنت، ولا قالوا لي هذه نقول لهم كذا كذا. ولكن لقى شي بوليسي حريفي ومعلم تيعطي شي سؤال كاع ما طاع لينا بالو في الليل، تما فين تيدوخ. هو جاب الاجوبة، جاب الاسئلة وجاب الاجوبة، ولكن انت تدور جهة اخرى وتعطيه شي اسئلة ما كانش على بالو تيتلف. هادشي اللي داروا البوليس في البحث وتعميق البحث مع هاد السيدة هادي، عطاهم اسئلة للمراة، اسئلة للولد، لانهم يلاه اكتفوا باش يقولوا الصباح خرج. نسولو يقول لهم الصباح خرج، صافي، يقول الصباح مشى الصيد، صافي. قالت ولدها صافي سمعتيني؟ لا صافي، غدا جاو شي بوليس نقول لهم مشى الصيد، مشى الصيد. ساو هما يعمقوا معاهم في البحث وداك الشيء، حصلوا بانهم هما قاتلينه. وعلاش قتلوه؟ علاش قتلوه؟ وفين قتلوه؟ وكيفاش قتلوه؟ عفوا، مروح وخدام معكم، مروح وخدام باش نعطيكم حلقة ديالكم. مروح هاد المرة غادي تكون بحال هكا مروح ولا عيان، بقى لكم شهادة طبية، نقول لكم ها هي الطبيب، ها هو الطبيب صيفط لي شهادة طبية، ها هو عطاني 3 ايام، صيفط لكم كلكم بالواتساب باش نكون معكم en règle، نبرر الغياب ديالي. الله يشافيني والله يشافيكم. اشنو علاش قتلوا هذا الراجل هذا الفرنسي؟ علاش هاد المراة جات عند هذا الفرنسي تخدم عنده بدري صغار قصيرين، وبقات عنده في ديك الفيلا ديالو حتى كبروا، مشات البنت تقرا في فرنسا، وبقى الدري تيتسنى باش يخرج تا هو لفرنسا، والمراة معاه في الدار. والبحث اللي عمق البوليس ما كان خصها معاه والو، كان عندها لقاو عندها ذهبها، حيت قلبوا الدار البوليس من بعد عرفوا الجريمة كاملة، قلبوا لقاو عندها ذهبها، لقاو عندها الفلوس، لقاو داك السيد تيق فيها بزاف، عندها حساب في la banque، عندها كذا عندها كذا. ولكن اش قتلاتو هاد المراة؟ والبنت مشات تقرا في الخارج، والمراة ما عندهاش كيفاش تخرج للخارجيه ولدها، لان اولا ما دارش بها العقد، يمكن هو بقى يدير لك التسويف، خليتها من بعد، خلي من بعد ونديروا العقد، خليني تنقاد ديك المسائل، خليني. وبقات الايام وبقاو عايشين معاه، وما كانوا غير كارثة ولاو عايشين معاه. هي بقات صابره على ديك بلا عقد، والبنت خرجت لبرا امال باش يوصلوا عليها، كان الامل ديالها باش توصل عليها، هو ديما عاطيها هذا الامل. هو لا خرج تيخرج على عامين ولا 3 سنين كما قلتي، عاد تيخرج ديك الخرجه. لما مشات البنت لبرا ولا تيوصل عليها غير سيمانه 10 ايام، تيقول ما غنشوفهاش خاصها وكذا وكذا، وتيرجع بعد ما تيجلس 15 يوم تيرجع، ولا تيمشي عند البنت، تيمشي عندها يعاونها ويساعدها ويشوف شنو خصها ودبر لها فرنسا على الكرا. ولكن واحد النهار واحد النهار جا واحد ال facteur وجاب واحد البرا مكتوبة بالفرنسيه، مكتوبة. شدت هذيك المراة، وقراتها، لان هي رغم انها كانت مسكينه غير مراة مطلقه تتعرف شوية الفرنسية، قرات الفرنسية. وشنو اللي تنتبهها؟ هي ما جاتش ليها، جات للفرنسي، ولكن شافت خط ديال بنتها. عرفات الكتابة ديال بنتها، عارفاها، لان كما كانت تقول هي انا خرجت ما نجحتش في الباك وخرجت وليت نخدم في الدور ديال الفقر والطلاق اللي طلقني راجلي وكذا وكذا وكذا، ولكن كنت راجع مع بنتي وتعرفها وتعرف الخط ديال بنتها. عرفت الخط ديال بنتها ومشات حلت ديك المراة، وعرفت بنتها صيفطها نصراني. البنت تقول، تطلب من داك، تقول لي شوف خصك دير معايا شي حل، وانت قلتي لي غتجي وما جيتيش، ودرتي وما فعلتيش وكذا وكذا، وقلتي لي غتدخل la France définitivement، وهنا غنديرو كاغيتنا وغنتزوجو. تضحك عليا chaque fois، تتقول لي ايه ايه ما ايه لا ما لا، صيفط لي قدا وقدا، راه بغيت فلوس دابا، وصيفط لي هادي صيفط لي هادي. شدات المراة ديك المراة وخباتها وبقات سامرة، ولات راه ضربان مع ال facteur. facteur اللي كان تيخشي دوك البراوات تيدخلهم في داك الصندوق البريد ديال اللي عندهم، وتيجي نصري تيحلو بالساروت وتيجبد، ولات هي تتحلو وتتجبد البراوات، تتخلي ليه ما يهمه، او ما اللي تيجي من عند البنت ولا تتقرا البرا الاولى الثانية الثالثة. تاكدت بان البنت ديالها تتخونها مع داك الفرنسي، وان عندها علاقة به، وان تيوجدوا الفرنسي باش غادي يمشي معاها لبرا، غيمشي لبرا وغيتزوجوا وياه وغيولي راجلها. تتقول لي فوقاش علاش ما جاوبتينيش؟ صيفطك دابا ثلاثة براوات، شوف راه غادي ندخل، غندير معاك مصيبة. ديري لي انا بغات امي تسيق الخبار، تسيق الخبار صافي، دبر بقيتش تيهمني. شوف انا فين وصلت معاك، شوف فين ضحيت معاك، شوف فين درت معاك، وانا جالسة في راسها تنتسناك. البنت اش كانت تقرا في فرنسا؟ كاع ما تتقرا في فرنسا، خرجها فرنسا تقرا، ما خرجهاش فرنسا تقرا، سكنها تما وتيصيفط لها ال mandat وتيمشي عندها. جوج مرات في العام تيمشي قصر معاها وريح معاها، وتيجي ودار معاها بان غيتزوج بها وغتكون مرتو وغادي يدير كذا وغيدير كذا، وهادي غيعطي لامها شي سكنه غيعطيها لها، وغيبعد في الليل ويعطي لامها شي سكنه ويمشي définitivement ويبقى يصيفط لها من تما. الام عرفات بان هذا السيد ما بغاش يدير بها الكاغيط وما بغاش يتزوج بها، لانه دخل في علاقة مع البنت، وتاكدت من داك الشيء وقالتها لولدها. قالت لها عرفتي هاد خيتي، عرفتي هاد خينا راه هاج دير هاج دير هاج دير مع اختك، هاد البراوات ديالو، اش دارك في هاد خينا؟ اش دارك فيها؟ قال لها شوف اش غتقول لك، شوف ديك خيتي اش غتقول لك، شوفي بنتك اش غتقول لك. جمعت دوك البراوات يتصل ببنتها، قالت لي لا قولي انتيا واش عندك علاقة بهذا؟ راه البراوات كلهم عندي، كلهم قريتهم، ودخلت معها في السب والشتم والتهديد. البنت هي تقول لها انا ما جاياش للمغرب، انا غنتزوج به كي بغيتي كي ما بغيتيش، غيدخل في حالته لفرنسا صافي، انا غنتزوج به وانا راه حامله معاه، وانا راه كذا، وانا اللي عطا الله عطاه، والله ما ندخل عندكم ما جيتش عندك تما صافي، اش غيتزوج بك انت بجوج ولاد وانت كذا وانت كذا وانت كذا وانت كذا، وهو دارو فعل كذا كذا كذا. البنت قالت نزرب، قالت لديك المراة قالت نزرب بهاد النصراني قبل ما يزرب عليا. النهار اللي اتصلت ببنتها وعطاتها دوك المعطيات كاملة وتذكرت معاها بداك الشيء كامل، وقالت ليها صراحتها، قالت لي انا تنبغيه وتيبغيني وانا كذا وخارجين فرنسا، وانا راه ما خداماش، راه مسكني هنا ومعيشني ومكنني وكذا وكذا صافي، راه يعطيك شي appartement يشريها لك وتفطرقي منه انت وداك ولدك، داك ولدك الشمكار داك غير تيدور، نتوما عائلة ديال كذا صافي. البنت نكرت امها ونكرت خوها ونكرت كذا، بان لها مستقبلها مع داك الفرنسي في الخارج، وغيبيع ديك الفيلا اللي عنده داك الشيء ويخرجوا برا ويعيشوا، مابقاش تشوف امها، مابقاش تشوف حتى شي حاجة. وبدات تتصل معاه وتعاملت معاه وداها وهداتها بان انا حامل معاه. المراة قالت لولدها سمعتي اش قالت؟ سمعتي اش قالت؟ قالت لي bon حنا نفضيو هاد اللعيبة هادي نفضيوها، اتفقوا عليه. نهار جا هو ومن سوء حظه البنت ما اتصلتش به باش تقول ليه رانا امي قالت لي وقالت لي وقالت لي باش يرد بالو، جا على نيته كيما تيجي. غفلوه في الدار هو المراة، هزت واحد المقده وهي تغفلو، ولدها واقف، جاتو من اللور تعطي للراس، والدري هو جبد تا واحد الساطوره وبداو عليه، بداو عليهم يقتلوه. قتلوه، القتل والتشويه، وقطعوه، قطعوه طراف، قطعوه طراف. ايوا غير هما بجوج في الدار وديك الفيلا، والاتساع موجود، وجيب محمد الميكات وبداو دير هاد الطرف في الميكا، دير هاد الرجل في الميكا، دير هادي دير هادي دير هادي، وداروا الزامي حسبوه مزيان. وقالت للدري يلاه، بقاو تيهزو طوموبيل وتيديو coffre غادي حدا جنب واحد الواد، تيرمي هنايا، عاوتاني تيزيدو تيرميو هنايا، عاوتاني تيزيدو بعدو ويترميو هنايا. شتوه، فرقوه، شتوه. العملية الثانيه، دخلوا الطوموبيل، فاش دخلوها صافي فضوه معاه، دخلوا الطوموبيل بداو تيمسحوا، مسحتي هنا، هاتي هاد الدم خليتيه هنا، مسحي هادي مسحي هادي مسحي هادي. شو العائله كي دايره، البنت مجرمه والام مجرمه والولد مجرم. وشدوا داك النصري قطعوه وداو الطوموبيل وحطوه على جنب البحر. قالوا مالو؟ قالوا مشى للبحر، مشى يصيد، باش يقولوا ربما طاح في البحر، كان تيصيد فوق داك الحجر وطاح، ديك البلاصة حيت كانت فيها خطيرة، فيها الحجر تيصيدوا الصياده فيها، يمكن طاح، يمكن هذا يمكن هذا يمكن هذا. ولكن الله كان هناك، الله كان هكا. وتعميق البحث ديال البوليس، خدموه البوليس في هاد l'affaire هادي، خدموه كيفاش عمقوا البحث، كيفاش وصلوا بان هذيك المراة هي القاتله، كيفاش خدم التشخيص القضائي، حتى هو الدور اللي قام به لما عطى العينات ديال الراجل، لما شافوا دوك العينات وقارنوهم مع الجثة لقاوه ديالو، الدم ديالو هو مول داك الدم، وعرفوا بانه هذاك السيد مشى ضحية، قتلوه. هو تا هو انت مع المراة وبغيتي تتزوج بيها وشحال من عام وانت معاها، وديك البنية كانت عندك صغيرة ديك البنت، وكبرت على يديك، وكبرت على يديك، وشوف شنو درتي، شوف شنو درتي. ديتي البنت صيفطتها هي الاولى تما، وقلت لهم مشات تقرا، هي مشات تقرا، وخليتيها تما، وبقيتي انت هنايا تتثبت هذه وتتقاد شغالاتك وتتقاد باش تهز الضربة واحد النهار وتمشي. المراة ولات تحكم بالاعدام، البنت بقات برا ما قدرتش تدخل، ماذا فين تدخل؟ ولا تحكموا بالاعدام. اذا شوف هاد الكارثة هذه، شوف انا جبت لكم هاد القصة على القصة الاولى. البنت القصة الاولى نقصت الخليل ديال امها، شوف على مصيبة. والقصه الثانية البنت نقصت عاوتاني الخليل ديال امها، او هو نقص على ذاك النصراني مشى ليها، هو مشى ليها. وممكن بحال هاد المسائل، هاد القضايا هادو كاينين ولكن مستورين. هادي ديال الخليل ديال الام تيمشيو هادوك العائلات كما تيقول الفرنسي antichrist، دوك اللي ناقصهم الايمان، ناقصهم الايمان بالله، وناقصهم قلة التربية، وداك العائلات حاشاكم الخامجين. علاش انا قلت شوف فين في الام تتوصل مع البنت، ام مع البنت على واحد، الام مع البنت عارض تسمع هادشي وعارض تكلم. ربما الناس جالسين دابا مع بناتهم دابا، كاين اللي شعرهم واقف قال يعوذ بالله من الشيطان الرجيم، استغفر الله العظيم على هادشي هذا. ولكن هادشي منين تيجي؟ منين تيجي؟ خليه الحالة الثانية، الحالة الاولى منين تيجي؟ لما البنت ترد مع صاحبتها، الام ما تبقى ام والبنت تبقى بنتي، ما تبقاش صاحبتي. ما ديريش بنتك صاحبتك. كاين اللي هي وبنتها غادا بها في الزنقة، غادا بها في الكلاس، في المادة، يلاه معايا جلسي معايا، يلا عند صحاباتها، عند كذا. لما البنت تكبر تبقى مع البنات صحاباتها، والام تبقى مع العيالات اللي قدها. ما بقاش انا بنتي غادا جراها معايا الجلسات وحضرات وهذا وطاطا، وترقص قدامي في شي جلسه ينوضوها تشطح، ونفرق معاها الماكياج ونفرق معاها كذا. واحد الدري عاودي واحد النهار قال لك مشي يخطو عند شي عائلة، عائلة شوية، قال لكم ما جبدت الكارو، معليش ما تتكمي عائلة برجوازيه. وواحد بنت حدا قالت لها شري معاك دير لها تقشعت لها. واخا تكون الام تتكمي البنت تتكمي وقدام واحد غريب ما يبانش، يبان الكارو عند وحده، ما يبانش الكارو البنت تشعل امها ولا امها تشعل. كاين اباء تا هما اباء كاين اباء تيكمي مع ولادهم الحشيش، والله العظيم اب تيكمي مع ولادو الحشيش، تيحيد الحياة ما بين الوالدين. تندخلوا في هادشي ما بين الوالدين تيوقعوا بزاف الكوارث. نتمنى من الله هاد القصة تكون مفيدة وتفيدنا. وهذه ماشي قصة، هذه جريمة، ولكن تردوا بقصص. نتمنى والله تكون افاده في هذا الشيء، والله يصبحكم على خير.